دنيا جميلة وحياة حلوة، يلا نعيشها وننسى همومنا، نفرح ونبطل تكشيرة ونقوم نرقص ونغني لها. دنيا جميلة وحياة حلوة، يلا نعيشها وننسى همومنا، نفرح ونبطل تكشيرة ونقوم نرقص. بلد حلوة والمصريين ناس طيبين جدا. مصر فيها أماكن جميلة كتير قوي. مصر أم الدنيا، واللغة العربية جميلة وأجمل بالغنى. حتى لو كانت الموجة عالية وطيرة سكوة بحنية، هتعدي المحنة بإذن الله، بس انت كمت واستحملها. أنا بحب أغني طول الوقت. أمي دايما كانت تغني في شغل وفي البيت، عشان كده أنا اتعود أغني في كل مكان. أنا كنت في القاهرة على البازار في خان الخليل وبشتغي حاجات. في ناس في محل كانوا دمهم خفيف، لما ابتديت أغني لهم الناس وقفوا وغنوا معايا، وفي ناس صوروني ونزلوها على النت وكتبوا السائح الفرفوش. عشان كده بقى اسمي أندرياس الفرفوش. الحلوة دي قامت تعجن في البدرية، وديك بيدا كوكو كوكو في الفجرية. أنا أجنبي مصري بحواية، عرض النيل سكنة جوايا، تلت أعصار العالم فيها حبتها بإخلاص. شكرا على ضوتكم، وهشوفكم إن شاء الله. يوم سعيد، واستنوا ألبومي الجديد. اضحك للدنيا وعيش سعيد، اصلها ماشية ومش واقفة، ولو حسيت ان انت وحيد اديها دحرك واسبهها.